السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة طوب هميزات. اليوم غادي نشوفوا العروض اللي دايرين بيم اللي فيها مرايات، نشار، فيها مجموعة ديال المنتوجات. خليكم معنا حتى الاخر باش نشوفوا كاع العروض، وما تنساوش الاشتراك على القناة وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. يلا نبداو. كاينه هاد المراية اللي الثمن ديالها 70 درهم، الصراحة ما زويناش و la matière ديالها كيفاش داير بحال البلاستيك، ما عجبتنيش. كاينه هاد الوساده هادي ديال الحمام الثمن ديالها 30 درهم. كاينه هاد القرعة ديال الزاج الثمن ديالها 12 درهم، كتهز 750 مليلتر. جابوا هاد المراية هادي اللي كتعلق اللي فيها 48 سنتيمتر، الثمن ديالها 70 درهم. صراحة هادي زوينة على الاولى. وكاينه هاد الصغيرة هادي الثمن ديالها 55 درهم. كاين عندنا هاد النشار هذا داير 75 درهم. كاين هاد المصباح ديال البيت ديال الاطفال الثمن ديالو 33 درهم. كاين في هاد ال vert، كاين في هاد ال saumon، كاين حتى في ال pistache الصفر، mais انا ما لقيتهمش. كاين هاد موزع الصابون الثمن ديالو 15 درهم، كاين في الكحل وفي البيض. وكاين الكبير ديالو داير 17 درهم، حتى هو كاين في الكحل وفي البيض. وكاين عندنا هادي دايرة 20 درهم، كاينه في ال gris والبيض. وكاينه عندنا هاد السلة هادي ديال الحوايج الثمن ديالها 130 درهم. كاين عندنا هاد السلة هادي بمقطب خشبي الثمن ديالها 50 درهم، كاينه في الكحل وفي ال vert eau، كاين حتى هاد اللون هذا. وكاينه اللي شوية صغيرة عليها هادي دايرة 45 درهم. وكاينه هادي اللي كتكون بالايد ديال الخشب الثمن ديالها 50 درهم، كتكون مربعه. كاين هاد الصندوق ديال الشاي الثمن ديالو 55 درهم، كاين في ال gris وفي هاد البيج. وكاينه هاد السلة هادي اللي الثمن ديالها 25 درهم، كتجي في البيض وفي ال noir. كاين عندنا هاد القريعات الصغيرة كدير 9 دراهم، المتوسطة دايرة 12 درهم، والكبيرة دايرة 13. كيجيو فيهم الغلاقات هكا ب l'orange وبال vert. كاين هاد البخاخ ديال البلاستيك كيهز نص لتر الثمن ديالو 20 درهم. كاين عندنا هاد ال sac اللي كتجي فيه جوج بواطات وقرعه الثمن ديالهم 100 درهم، كتجي بهاد la couleur الزرقاء وال gris. اخر حاجة هي هاد المقله هذه ديال البغرير الثمن ديالها 70 درهم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش الاشتراك على القناة ودعموني ب like وتصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم.